السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نديروا مع بعض وصفه les hamburgers express. يعني هذه الوصفة ما تعجني فيها، ما تحضري la pâte ما والو. هذه الوصفة ديريها نهار اللي تكوني مزروبه، يعني نهار اللي تكوني عيانه ويكون عندك صوالح ويكون عندك شغالات، ديري هذه الوصفة توجد لك في 20 minutes، وصفه شابه وبنينه وما تامنيش راسك. سيوها وردوا لي خبر. المهم هنا كان عندي شوية viande hachée، درت فيها سكنجبير، درت الحرور، توابل الدجاج، الملح. ولا عندك توم تاع البودغ ديري توم بودغ، ولا كان ما عندكش ديري توم تاع الحبة كيما انا درت. وشكلتها كرات كبار وقليتها في شوية دهن. يعني انا شكلت كرات كبار باش ندير في كل خبزه تاع همبرجر ندير حبه viande hachée. صح، درت شوية fromage fondu، الا كان عندك فروماج تاع الحبة ديري ثاني تاع الحبه. حطيت هذيك la viande hachée تاعي، درت شريحة ثاني تاع جبن ودرت الطوماطيس. سلطة تاع الحشيش ما كاش عندي، الا عندك سلطة تاع الحشيش ديري ثاني سلطة تاع الحشيش. زدت معاهم انايا حبه بيض، الا ما بغيتيش ديري البيض ثاني ما ديريش البيض. دخليهم ثاني هذا كل يعني كي توجدي هذا الهمبرجر تاعك دخليه في الكوشة لمدة دقيقة ولا au moins باش تاكلي حامي. والله وصفه شابه وتاني سريعه، ماذا بيا تجربوها. ما تنسوش الاشتراك في قناتي وما تنسونيش بلايكاتكم ومع السلامه.